بعد رجوع خالد بن الوليد رضي الله عنه لمنطقة البطاح، اجتمع مع جيش المسلمين وبلغهم بالتعليمات الجديدة للخليفة. فأبو بكر الصديق رضي الله عنه كان أعطى قائد جيشه أوامر بالتحرك ناحية منطقة اليمامة وقتال أخطر مدعين النبوة على الإطلاق، مسيلمة الكذاب. مسيلمة كان اسمه مسيلمة ابن حبيب، وكان يتبع قبيلة بني حنيفة التي تسكن منطقة اليمامة، وكان ظهر لأول مرة في سجلات التاريخ في العام 9 الهجري المعروف بعام الوفود. فقبيلة بني حنيفة مثل القبائل العربية الأخرى كانت أرسلت وفدا كبيرا للنبي عليه الصلاة والسلام لإعلان إسلامها، وكان مسيلمة ضمن الوفد الذي تحرك معهم. وتختلف الروايات بعد وصول الوفد للمدينة، فالمؤرخ ابن إسحاق بيذكر في الرواية الأولى أن مسيلمة كان مع الوفد الذي تقابل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما كلمهم الرسول عن الإسلام وتعاليمه رفض مسيلمة الدخول في الإسلام إلا إذا تشارك في النبوة أو أخذ الخلافة من بعد الرسول عليه الصلاة والسلام. فرفض الرسول عرضه ورمى عودا خشبيا صغيرا كان يمسكه وقال: والله لو سألتني هذا العرجون الصغير ما أعطيتك إياه. فخاب أمل مسيلمة، وانتهت الرواية الأولى على ذلك. أما الرواية الثانية التي سجلها ابن إسحاق فكانت بتشير إن بمجرد وصول وفد بني حنيفة للمدينة قرروا إقامة معسكرهم خارج حدودها والاتجاه فورا للنبي لإعلان إسلامهم. فاقترح مسيلمة عليهم أن يبقى لحراسة ممتلكاتهم على أن يذهبوا هم لمقابلة الرسول عليه الصلاة والسلام. فلما التقوا به رحب بهم الرسول عليه الصلاة والسلام وأعطاهم هدايا إكراما لهم. ففرح الوفد بالهدايا وأخبروا الرسول أنهم تركوا رجلا منهم خارج المدينة يحفظ لهم المتاع. فأمر الرسول عليه الصلاة والسلام أن تعطى له الهدايا مثلهم، وقال لهم: أما إنه ليس بشركم مكانا. وكان يقصد أن من يحفظ متاع القوم لن يكون أسوأ من فيهم. فالرسول عليه الصلاة والسلام كان دائما طيب اللسان مع من يحاوره، ولكن هذه الجملة تحديدا سيستخدمها مسيلمة فيما بعد أشر استخدام. فلما عاد الوفد لليمامة بعد إسلامهم مرت شهور قليلة حتى قرر مسيلمة ادعاء النبوة، وأخبر قومه أن الله قد أشركه في النبوة مع رسول الله عليه الصلاة والسلام، واستشهد بكلام الرسول عنه وأخبرهم أنه أثنى عليه لأنه كان يعلم ذلك الأمر. وبدأ مسيلمة يتلو عليهم بعض الجمل كأنها القرآن الذي أنزل عليه، ولأنه كان يمتاز بخفة اليد بدأ يبهر قومه ببعض الألاعيب السحرية كأنها معجزات من الله له. فبدأ الناس يقتنعوا بأقواله وتقبلوه كشريك في النبوة مع رسول الله. في بداية الأمر كان عدد من اتبع مسيلمة قليل، ولكن مع مرور الوقت بدأ عدد أتباعه يتزايد. فاختار مسيلمة بنفسه وكتب إلى رسول الله قبل وفاته بشهور قليلة وقال له: من مسيلمة رسول الله إلى محمد رسول الله، سلام عليك، أما بعد، فإني قد أشركت في الأمر معك، فلنا نصف الأرض ولقريش نصف الأرض، ولكن قريشا قوم يعتدون. فكتب الرسول عليه الصلاة والسلام ردا لمسيلمة وقال: بسم الله الرحمن الرحيم، من محمد رسول الله إلى مسيلمة الكذاب، السلام على من اتبع الهدى، أما بعد، فإن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده، والعاقبة للمتقين. فعرف منذ ذلك الحين مسيلمة باسم مسيلمة الكذاب. بعد إعلان وفد بني حنيفة لإسلامهم قرر أحد الأشخاص وكان يدعى نهار الرجال بن عنفوة أن يبقى في المدينة ويتعلم من الرسول عليه الصلاة والسلام أسس وتعاليم الإسلام بشكل سليم. فظل ملازما للنبي كصاحبا له حتى اكتسب سمعة كبيرة كمسلم تقي وورع. فلما اشتد أمر مسيلمة وبدأت جماعاته تشكل خطر على الإسلام أراد الرسول أن يتصرف تجاه هذا الرجل، ولكن نظرا لبعد اليمامة عن المدينة وانشغاله صلى الله عليه وسلم بخطر الغساسنة والروم كما أشرنا من قبل، قرر إرسال رجل يدعو أهل اليمامة لترك مسيلمة والتمسك بالإسلام. ولم يجد الرسول أفضل من نهار الرجال كمبعوث لهم، فهو زعيم كبير من بني حنيفة، كما إنه تعلم الإسلام على يد رسول الله صلى الله عليه وسلم مباشرة.
فأرسله بالفعل الرسول عليه الصلاة والسلام إلى اليمامة، وأمره بالقضاء على نفوذ مسيلمة وهداية الناس. ولكن بمجرد وصول نهار الرجال جمع قومه وأعلن أن مسيلمة هو نبي الله، وشهد زورا أنه سمع الرسول عليه الصلاة والسلام يعلن إشراك مسيلمة في النبوة معه. فكان تأثير كلامه شديد على أهل اليمامة، وارتدت أعداد كبيرة من القبيلة عن الإسلام وآمنوا بمسيلمة، وازدادت الفتنة بسبب كلام هذا الرجل. ومع وفاة الرسول عليه الصلاة والسلام أصبح مسيلمة مسيطرا بشكل كبير على بني حنيفة، وساعده في ذلك وزيره الرجال بن عنفوة. ورغم أن القبيلة سارت وراء مسيلمة وساندته فيما فعل، إلا أنهم لم يؤمنوا جميعا بما قال، فبعضهم اتبعوا لأسباب سياسية أو بدافع الإخلاص لأفراد القبيلة، فهم كانوا يفضلون أن يتبعوا رجلا من قومهم حتى ولو كان كاذبا على أن يتبعوا رسولا غريبا عليهم. ومع مرور الوقت اشتد أمر مسيلمة وجمع جيشا ضخما من بني حنيفة والقبائل المحيطة، ويقال أن جيشه بلغ 40,000 مقاتل، وأصبح يمثل الخطر الأكبر على الإسلام. فلما عقد أبو بكر الصديق رضي الله عنه اجتماعه مع جيش المسلمين في ذي القصة، كلف عكرمة بن أبي جهل بقيادة أحد الألوية، وأمروا بالذهاب والإقامة بالقرب من اليمامة، وأعطاه أوامر صريحة بعدم الاشتباك مع جيش مسيلمة تحت أي ظرف. فخليفة المسلمين كان يعلم أن جيش مسيلمة هو الأخطر على الإطلاق، وقوات عكرمة لن تكفي لمواجهته، فكان يريد من عكرمة أن يبقي مسيلمة في اليمامة ويشغله عن التحالف مع بقية مدعين النبوة، حتى ينتهي أكفأ قادته خالد بن الوليد رضي الله عنه من أمرهم واحدا تلو الآخر، ويستطيع بعدها أن يسير ويجتمع مع عكرمة وجيشه للقضاء على خطر مسيلمة. وفعلا نفذ عكرمة الأوامر وذهب بلوائه وعسكر في منطقة تقع غرب اليمامة ليراقب مسيلمة وينتظر أي تعليمات جديدة من الخليفة. وظل على ذلك الوضع حتى وصلته الأخبار بانتصار خالد بن الوليد الكبير على طليحة بن خويلد وقواته، فبدأ عكرمة يتشوق للقتال، فالجميع كان قد مل من الانتظار ويريد أن يشارك في الحرب. ولكن بعد فترة بسيطة سمع بأخبار انتصارات خالد بن الوليد رضي الله عنه من جديد، وتحطيمه لجيش سلمة وسيطرته بعدها على أواسط شبه الجزيرة العربية. فبدأ عكرمة يفكر في الهجوم على مسيلمة بعدما أغرته انتصارات خالد بن الوليد، وشجعه على ذلك معرفته باقتراب لواء شرحبيل بن حسنة منه. فخليفة المسلمين كان أمر شرحبيل على لواء آخر وأمره باتباع عكرمة وانتظار التعليمات معه. ففعلا أخذ عكرمة قراره أخيرا واستجاب لطلبات جيشه بالتحرك ومقاتلة مسيلمة قبل وصول خالد بن الوليد، وقبل حتى أن يجتمع مع لواء شرحبيل. وفي أواخر شهر رجب من عام 11 هجريا تقدم الجميع ناحية اليمامة. لم تذكر المصادر تفاصيل كثيرة عن مواجهة لواء عكرمة وجيش مسيلمة، ولكنها اتفقت جميعا على أن جيش المسلمين تكبد خسائر فادحة بعد هذا القتال، ولم يستطع لواء عكرمة الصغير في العدد الهجوم على جيش مسيلمة الكبير، وسقطت أعداد كبيرة من جنود المسلمين كنتيجة لذلك. فاضطر عكرمة للانسحاب والرجوع للمعسكر بعد بضعة أيام. بعد رجوع عكرمة للمعسكر أرسل رسالة لأبي بكر الصديق رضي الله عنه، فلما وصل الكتاب لخليفة المسلمين استشاط غضبا من عدم إطاعة عكرمة لأوامره، وكتب له رسالة شديدة اللهجة وأمره بعدم العودة إلى المدينة حتى لا يضعف من عزيمة بقية الجيوش، وأمره بالذهاب لقتال المرتدين من أهل عمان ومهرة، فلما ينتهوا منهم يسير بجيوشه وينضم إلى المهاجر بن أبي أمية لقتال المرتدين في اليمن وحضرموت. وفعلا نفذ عكرمة الأوامر، وبقى لواء شرحبيل بن حسنة فقط في اليمامة. وحتى لا يقع في نفس خطأ عكرمة بعث له أبو بكر الصديق رضي الله عنه رسالة وأمره بالبقاء في المكان حتى يأتيه كتاب منه بأوامر جديدة. في خلال الأحداث الماضية كان خالد بن الوليد رضي الله عنه عاد لمنطقة البطاح من جديد بعدما أخذ الأوامر من خليفة المسلمين بالتوجه ناحية اليمامة وقتال مسيلمة، وظل هناك يعد الجيش وينظم الصفوف حتى تلحق به جماعة المهاجرين والأنصار
التي أعدها الخليفة لتكون مدد لجيشه. فلما تحركت جماعة المهاجرين والأنصار من المدينة، أرسل الخليفة رسالة لشرحبيل بن حسنة أمره فيها بالانتظار في مكانه حتى يجتمع به جيش خالد بن الوليد، وبعدها ينضم تحت لوائه، فتصبح جميع القوات تحت تصرف سيف الله المسلول. ولكن على الجانب الآخر كانت الأخبار وصلت لمسيلمة أن قوات المسلمين تحركت من عدة جهات، وعلم أن الجيش الذي سيتجه إليه هو جيش المسلمين الأساسي، فبدأ يفكر في خطة لمواجهة المسلمين، وفي نفس الوقت يحمي إقليم اليمامة من آثار المعركة المنتظرة. فقرر في آخر الأمر أن يتحرك من مكانه ويتجه لمدينة جبيلة القريبة من سهل عقرباء، فمن هذا المكان يستطيع أن يدافع بسهولة عن إقليم اليمامة. فإذا قرر خالد بن الوليد أن يتخطاه ويتجه لليمامة مباشرة، فسيهاجم جيشه من الخلف ويلحق به الهزيمة. فكانت خطته أشبه كثيرا بخطة الرسول عليه الصلاة والسلام في يوم أحد، عندما خرج من المدينة واستقر عند جبل أحد، وقرر أن يقاتل قريش ويجعل جيشهم بينه وبين المدينة. في خلال مسيرة جيش مسيلمة لسهل عقرباء، اقترب كثيرا من المكان الذي كان يعسكر به لواء شرحبيل بن حسنة. ورغم أن شرحبيل كان قد تلقى الأوامر بانتظار جيش خالد بن الوليد قبل التحرك من مكانه، إلا أنه بدأ يفكر في مباغتة جيش مسيلمة بعد تأخر وصول خالد بن الوليد رضي الله عنه، فلو استطاع أن يحقق انتصار مبدئي عليه سيسهل المهمة بشكل كبير على جيش المسلمين القادم. وفعلا قرر شرحبيل التحرك فورا، وهجم على جيش مسيلمة بالقرب من مدينة حجر، ولكن يبدو أنه لم يكن يعرف العدد الصحيح لجيش مسيلمة. فبمجرد تلاقي الطرفين استطاعت قوات مسيلمة هزيمة رجاله بسهولة، وقتلت عدد كبير منهم جدا. فاضطر شرحبيل أن يتراجع فورا مثلما فعل عكرمة من قبل، وانسحب مع رجاله ناحية معسكر خالد بن الوليد. وبذلك انتصر مسيلمة للمرة الثانية على قوات المسلمين، وارتفعت الروح المعنوية لرجاله بشدة. فلما التقى خالد رضي الله عنه بشرحبيل، عنفه بشدة على عدم انتظاره وتسرعه الذي كبدهم خسائر شديدة، وحاول أن يعالج الآثار النفسية السيئة عند الرجال المنهزمين. وبعد فترة بسيطة أمر أن تسير السرايا أمام جيش المسلمين لاستطلاع الطريق والتأكد من خلوه من أي كمائن قد يعدها له مسيلمة، وبدأ مسيرته بعدها مع جيش المسلمين. في تلك الفترة كان مسيلمة عسكر بجيشه على حدود سهل عقرباء، وكان السهل ممتلئ بالزرع، وكان وراء الجيش حديقة كبيرة محاطة بأسوار عالية جدا وبها قصر لمسيلمة. وبدأت هناك بعض القبائل الصغيرة في المنطقة تنضم لمسيلمة من باب العصبية والولاء لقبيلته. ونظرا لإعجاب الجميع بعددهم، استأذن واحد من أهم قادة جيش مسيلمة منه، وكان اسمه مجاعة ابن مرارة، وطلب منه أن يخرج ويغير على بعض الأفراد من بني عامر لوجود ثأر قديم بينهم. فأذن له مسيلمة بالخروج، وانطلق مجاعة فعلا في طريقه مع 40 وقيل 60 رجل قوي. وبعد نجاحهم في أخذ الثأر وتنفيذ هدفهم، توقفوا ليلا على بعد يوم من سهل عقرباء للراحة، وناموا نوما عميقا في هذه الليلة، ولكنها كانت الليلة الأخيرة لهم. فمع قدوم الصباح استيقظ الجميع على أصوات سرية متقدمة من جيش المسلمين، ووقعوا جميعا في الأسر. فلما حضر خالد بن الوليد استجوبهم جميعا وأمر بقتلهم بعدما عرف أنهم من جيش مسيلمة، ولكنه استبقى قائدهم مجاعة ابن مرارة وأخذه كأسير في خيمته لعله يكون ورقة رابحة للضغط على بني حنيفة فيما بعد. وأمر زوجته ليلى بنت المنهال بإكرامه والإشراف على أسره. وصلت الأخبار لمسيلمة سريعا بسقوط واحد من أهم قادته في الأسر، فغضب بشدة وبدأ يخطب في الناس ويحاول إثارة مشاعرهم للدفاع عن العرض والأهل، ونجح فعلا في مسعاه واستجاب الجميع له وتهيأوا للقتال. تحديد مكان المعركة هو أمر اختلف فيه المؤرخون، فالجنرال أكرم مؤلف كتاب دراسة عسكرية تاريخية عن معارك وحياة خالد بن الوليد
قال أنه تحرك بالجيش حتى أصبح وادي حنيفة يفصل بينه وبين قوات مسيلمة، فكانت قوات المسلمين على الضفة الجنوبية للوادي وقوات مسيلمة على الضفة الشمالية، وهو وصف قد يبدو منطقيا حسب سير أحداث المعركة فيما بعد. ولكن حسب كتاب معجم البلدان للمؤرخ ياقوت الحموي وكتاب أطلس حروب الردة للمؤرخ سامي بن عبد الله، فمكان معسكر المسلمين كان شرق جبل مسيقرة في مدينة أباض. وبما إن أقدم المصادر تتبع هذا الرأي فسنأخذ به في سرد بقية الأحداث. بعد اقتراب جيش المسلمين من جيش مسيلمة، بات الجميع يترقبون المعركة المنتظرة في الصباح، وبات المسلمون ليلتهم في قراءة القرآن والصلاة. ومع أول ضوء للصباح بدأ الطرفان في الاصطفاف للمعركة، وكان المنظر مخيفا بحق. 40,000 رجل من جيش مسيلمة في مواجهة 10,000، وفي قول آخر 13,000 رجل من جيش المسلمين، وكان كل شيء ينبئ بحرب عنيفة بين الطرفين. خلونا نكمل المرة الجاية ان شاء الله، بس خلوني اقول لكم ان الفيديوهات دي بتاخد وقت ومجهود كبير جدا عشان انفذهم، فلو عجبك الفيديو ده يا ريت تنزل تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بعمله. اشوفكم المرة الجاية على خير ان شاء الله.